اهلا وسهلا الاخوه، مرحبا بكم في بودكاست جديد. اليوم جبت لكم عاوتاني قصة واحدة اخرى ديال شاب مغربي في عمره 21 عام سميتو عبد العالي من كازا. بدا ال POD في شهر 6 وفي نهار واحد ضرب 350 درهم مغربيه، يعني اي واحد يقدر يدير ليها. والغريب في الامر هو انه خرج من القراية من sixième année. غادي نجيبو يهضر لينا على القصة ديالو، ديال كيفاش بدا، علاش خرج من القرايه، كيفاش خدام، شنو هما الحوايج اللي كيدير، كيفاش بدا كينجح في ال POD، كيفاش حتى نتوما تقدروا ديروا ليها ان شاء الله. كنديروا لكم هاد les podcasts هادو باش ماشي غير انا نهضر، نجيب لكم قصص ديال الناس اللي نجحوا في المجال ديالهم، وان شاء الله غادي يزيدوا نجاح اكثر ويعاودوا لنا على القصص ديالهم باش حتى نتوما تانسبيراو وكل شيء ينوض يخدم على راسو، والله يسهل على الجميع. مرحبا بك خويا عبد العالي، تبارك الله عليك. تفضل اخويا، قدم لنا راسك. عبد العالي، 21 عام من كازا. يلا بديت في ال POD وهادشي اللي كاين. يلا بديتي في ال POD وهادشي اللي كاين. عطينا اخويا الغزال سميتو البداية كيفاش كانت في ال POD، شنو هما الحوايج اللي جاو من قبل ما بديتي في ال POD، شنو وقع باش انك خرجتي من القراية من sixième année؟ قلتيها لي قبيلات off camera، علاش خرجتي من القرايه؟ هضر لينا على هاد البلانات هادو كاملين اللي دازو قبل ما انك بديتي في ال POD، يعني عطيني داك الشيء بالتسلسل. الصراحة القراية انا كنت قبل ما نعرف POD كنت معول ان غنخرج منها، حيت ماشي داكشي اللي ما كرتاحش فيها صراحه. ماشي زعما ما كنقراش مزيان، لا بالعكس كنقرا مزيان، ولكن ماشي ما كرتاحش. هذيك تنوض مع 8 تمشي للمدرسه، تجي عاوتاني تمشي عاوتاني في العشيه، داك ال système ديال بحال قلتي ال système ديال الناس اللي غيتخرجوا المدرسة غيمشيو، هو ال système ديال المدرسه. انا وانت دابا نقدر نقول لك بغيتي تخرج من المدرسة لان ما بغيتيش تخدم عند شي واحد، بغيتي تخدم عند راسك، هذا هو ال plan. OK. OK، غير باش نقولوا للناس اللي كيتفرجوا فينا راه ما كنقولوش خرجوا من القرايه، راه كاين الناس اللي غادي تصلح لهم، كاين الناس اللي ما غتصلحش لهم، كاين واحد النوع اللي ما كيبغيش يخدم عند عباد الله، كاين واحد النوع اللي ما باغيش l'autorité، كيبغي هو يدير يختار ال destinée ديالو، يختار المسار ديالو في الحياه، بحال الاخ عبد العالي. انا شخصيا كنصح ان بنادم يقرا على الاقل حتى الباك، وديك الساعة يختار المسار ديالو، واش باغي يخدم عند عباد الله يخدم في شي شركة ويمشي في الطريق ديال ال salariat اللي ما فيها حتى شي عيب، ولا يخدم عند راسو ويكون entrepreneur. في هذه الحالة هذه يقدر يخرج من القراية من بعد الباك، ولكن يقري راسو، يقري راسو، والقرايه ما كتوقفش. يعني غادي تختار واحد المجال اللي باغي تخدم فيه وكون مهارات اللي غادي يجعلوك تخدم في ذاك المجال هذاك، وهنا فين غادي تكون responsable وتقري راسك. اما الا باغي تخدم عند الناس في شي شركة في ال salariat، خاصك لا بدا تقرا وتكمل الباك وتكمل هذا la licence، ممكن الماستر، ممكن حتى الدكتوراه، ودير les stages وداكشي هذاك، كاع داكشي اللي كتطلبوا ال salariat. OK، غير باش نحيدوا هذه النقطة علينا، راه ما كنقولش الناس خرج من القراية، كاين فرق. سير اخاي. انا خرجت من المدرسة ماشي من القراية، القراية عمرها كتحبس معلم. ضروري. انا خرجت من المدرسة، المدرسة غير واحد الجزء ما كامل حتى 1% من القراية وداكشي اللي غادي تتعلم وصافي. معلم. كانت جات من مورا كوفيد، وراها ما صافي ما بقيتش مشيت للمدرسة، ال sixième ما مشيتش صافي. ما بقيتش. شنو درتي؟ كنلعب. خرجتي من القراية. كنت كنلعب كره صافي، بقيت بحال هكا، وكنت كنعرف ديك الساعة ال POD وعندي شوية. كتلعب كره فين؟ في الحي ولا في شي division ولا شنو؟ هاد الفرقة في 3 division. OK. صافي من وراها في هاد العام قررت انني نبدا في ال POD. اصلا كنت باغي نبدا من شحال هادي، وكنت كنتفرج des vidéos وعندي شوية ديال المعرفة، غير العكس بقيت حتى من بعد حتى من بعد حتى من بعد. هاد العام قررت نبدا والحمد لله بديت في شهر 6، ودابا 100 وقررت نخرج من التيرمية ان شاء الله. في التيرمية وقريب تخرج من التيرمية، وضربتي 350 درهم في نهار واحد. اجي نبارطاجيو مع الناس l'écran باش الناس يشوفوا. ضربتي 9 المبيعات، 32 دولار اللي هي قلت تقريبا 350 درهم في نهار واحد. اي واحد يقدر يديرها الخوت، خص غير الانسان يخدم وان شاء الله ربي يجيب التيسير. راه بنادم خاصو غير tester ويجرب. Oui، هادي 10 ديال les selles من تيشيرت واحد، وكانت جاتني retour من تيشيرت واحد اخر، راه على شتي تحت. راه كاين واحد ال return. Nice، okay، cool. شنو هو اللي جلبك لل POD؟ علاش ما اختاريتيش شي حاجة واحدة اخرى؟ الصراحة كيعجبني ال design، اصلا فاش كنت صغير كان شوية كنعرف الرسم، وكيعجبني ال design، كيعجبني، كنرتاح. وعندي وشنو فكرة في راسي اني ندير brand في المستقبل ان شاء الله. Nice، الله يسر الامور. ولكن كيفاش طاحت لك الفكرة بانك تخدم في ال POD؟ واش طحتي في شي فيديو ولا تفرجتي في شي cours ولا قالها لك شي واحد من صحابك ولا كيفاش لا. طاحت عليك الفكره؟ كنت كنتفرج في les vidéos ديالك بعدا من 2019، كنت كنتفرج فيهم. قدماء المحاربين، راك قول لي. ايام KDP، وكنت كدير les vlogs مرة مره. كنت كنتفرج وصافي، بديت قبل في Redbubble، ولكن Redbubble ما فيهاش trafic يعني. يلا. تضيع الوقت. كان خاصني compte، صيفط لامازون شي ثلاث مرات اربعه، ما قبلونيش، صافي اتخذت compte مع واحد الدري وبديت. ايوا الحمد لله خير اللي بديتي. Nice، okay. So دابا قول لي واحد ال plan. Oui. طبيعة الحال ملي كتبدا في واحد ال domaine غادي تواجه صعوبات. ضروري. كاع اي واحد غادي يبدا غادي يفشل. بقات المسالة في واش غادي تنوض من داك الفشل ولا غادي تبقى فاشل وغتقول هذا الشيء ما خدامش. هضر لينا على الصعوبات اللي واجهتي، لان بزاف ديال الناس انا كنعرف كيقول لك هذا الشيء ما خدامش عندنا. المشكل هو فيهم، لانهم كيواجهوا في صعوبات وكيفشلوا، ولكن ما كينوضوش، ما كيكملوش، ما كيحاولوش يلقاو الحلول لذاك المشاكل، لذاك الفشل، يعني ما كيحاربوش، صافي كيستسلموا، كيقول لك هادشي ما خدامش اخويا. انت شنو درتي اخو؟ شنو هما الصعوبات اللي لقيتي وشنو درتي باش تحديتيهم؟ صراحة الصعوبات اللي لقيت في الاول هما les selles في الاول، حيت tier 10 ما يمكنش تنافس مع واحد مثلا عنده tier 10,000 ولا 100,000، حيت انت فهمتي الا كنت تدخل niche انت ب design مثلا ولا نقولوا جوج كاع، وهو يقدر يدخل فيها ب 50 حتى 100 design، 200، يعني ما كاين. صافي في الاول les selles ما كيكونوش. الشهر الاول انا جبت جوج ديال les selles بالشهر الاول، يلاه بديت، صافي كتبدا تمل، كتبدا تقول انا عمري قلت ان هادشي ما خدامش، انا مآمن، عارف باللي راه، حيت كنعرف شحال من واحد خدام وكيدخل فلوس من اونلاين. وصافي من بعد كتبدا تكتشف وكتعرف، كتبدا تبدل الطرق ديال الخدمة ديالك، وكتبدا automatiquement انت كتبدا تعرف ال système كيفاش غادي. صافي المشكل اللي كيطرا لبنادم هو انه كيدخل على ود فلوس. اي domaine دخلت على ود فلوس عمرك غدير فيه فلوس. خاص الاستمراريه، ما كان استمرارية ما غدير حتى شي حاجه. هذا هو المشكل. بنادم كيبغي يبدا اليوم، الشهر يسالي الشهر يلقى دازت ليه واحد ممكن. البركه. Impossible. تقدر كيكون يقدر يسعفك الحظ في واحد الشهر شهرين، ولكن الاستمرارية ما كنظنش غتكون عند اللي كيدخلوا على. Nice. من غير الصعوبة ديال ان انت كنت يلاه في tier 10 وداك الشيء هذاك، والناس واحد اخرين عندهم تيرات طالعين، ولكن ما تقدرش تقارن راسك معاهم، كلشي كيبدا من tier 10، ياك؟ Oui. شنو هما الصعوبات الاخرين اللي لقيتي؟ يعني مثلا في التعلم ديال ال design، التعلم ديال كيفاش تلقى ال keywords وداك الشيء هذاك، لقيتي شي صعوبات؟ لقيتي شي صعوبة اخرى مثلا ال PC، ما عندكش شي PC خفيف، ولا صعوبات اخرين، اللغه، فهمتيني؟ شنو هما شي صعوبات واحد اخرين اللي normalement الناس كيلقاوهم واللي حتى انت لقيتيهم؟ صراحة أنا من ناحية الصعوبات ما لقيتش شي صعوبات. في الأول كان عندي PC ضعيف، ولكن ديك الساعة باقا ما بديتش، كنت ديك الساعة في الباب. اللي قررت أنني نخدم في merch، خديت PC مزيان، صافي كان كل عندي مزيان. يعني من ناحية الصعوبات كلشي كاين في يوتيوب، بنادم ما غاديش يلقى شي، ما يلقاش شي صعوبة من غير أن les selles، هذا هو. خاصو من غير بعد يطبق. اه، صافي يطبق ويصبر. ويصبر معلم. نفس الهضرة كتعاود اخا، ياك؟ Oui، داك حيت خاص نفس الهضرة كتعاود، خاص بنادم غير analyser ويشوف مادام ان هاد الهضرة كتعاود، مادام ان هاد الشيء هذا راه فيه واحد ال degré ديال الحقيقه، خاصو غير يطبق داكشي اللي كيتعاود وصافي. فهمتي؟ كنهضروا على ال mindset، بدل الطريقة ديال التفكير ديالك. كنهضروا على الانجليزيه، مهمه، حاول تعلم الانجليزيه. كنهضروا على الصبر، خصك تكون العادة ديال انك تولي كتصبر. كنهضروا على هادي، طبق هادي، صافي. هادشي اللي خصك دير من هاد les podcasts كاملين، لان هاد الناس هادو كاملين راه ماشي عندهم شي حاجة اللي انت ما عندكش، فهمتيني؟ ما كاينش شي سر، السر هو الخدمة كاين شي سر. والصبر. صح. من بعد انت غتشوف ال méthode اللي خدامه لك وغتبقى تخدم بها. الله يعطيك الصحه. الشهرين الاخرى، ماشي هاد الشهرين الاخرى، غير هاد الشهر الاخر les séries اللي ضربت فيه ما ضربتهمش في هذيك 6 شهور، وان شاء الله الشهر اللي جاي غنضرب les séries اللي ما ضربتهمش في هاد 7 شهور، وغادا بحال ما حيت من بعد كتعلم واحد ال méthode كتولي تخدم بها وصافي، كتوصل لواحد الفكرة ديال هذيك الطريقة اللي خدامه لك وكتبقى خدام بها all time. معلم. وداك الشيء باش تيجي بالصبر وتيجي بال pratique وتيجي بالممارسه. كيجي كتبدا دير داك الشيء كل نهار وكتبدا ت analyser، هذه خدمات، هذه ما خدماتش، اللي ما خدماتش حيدها عليك، اللي خدمات زيد optimiser ها شويه، وهي غاديه. ما كاينش السر، السر هو الخدمة والانسان يتوكل على الله ويزيد القدام. كيفاش تعلمتي اخاي عبد العالي؟ كاين بزاف ديال الحوايج اللي داخلين في هذا ال domaine ديال print on demand. مثلا عندك ال design، عندك ال recherche، عندك حتى الانجليزية مهمة الانسان يتعلمها. شنو هما الحوايج اللي تعلمتي وكيفاش؟ من ناحية design، يوتيوب كله. كتخصني شي حاجة كندخل اليوتيوب كنتعلم كيفاش نصاوبها. و صراحة دابا حاليا ما كاينش صعوبة بحال قبل، حيت كاينين بزاف les sites اللي كيعطوك les éléments بحال Creative Fabrica. Et puis كاينين بزاف ديال، يعني ال domaine ولا ساهل شوية من قبل، كاين ال AI، كاينين بزاف ديال الحوايج. يعني دماغو ي combiner بين. صافي، والانسان غير يحاول يلصق شوية بشوية هكا هكا، كما قلتي راه كلشي موجود في يوتيوب، فهمتيني؟ خاص غير بنادم يبقشش ويلصق شي مع شي. Nice، okay، so هضر لي على ال plan ديال داك التيشيرت هذاك اللي باع لك 350 درهم في واحد. كيفاش لقيتي l'idée وكيفاش قديتي داك ال design هذاك؟ واش خدا لك بزاف الوقت، واش شويه، واش design عادي، واش text based design ولا graphic plus text based ولا؟ هضر لي على هذا ال plan هذا. هذاك ال design ديال Thanksgiving يلاه لحتو بشي 12 يوم دابا. ودابا كنت لحتو ب 12 يوم وجاب لي وراها بشي 6 ايام جاب ال sale الاولى، ورا عاوتاني بيومين جاب خمسة، وراه جاب ستة، وراه بقى غادي بحال هكا. هذاك ديال Thanksgiving كيفاش لقيتو؟ كنت كنقلب في manuel product search ديال Dominator ودخلت قلبت في امازون ولقيتو. ديك ال niche فيها شي 150 في résultat ويلاه بيعين فيها جوج. صافي، ودخلت هادوك. شنو الفرق بيني وبينهم؟ هو انهم كانوا دايرين واحد ديال هاد ال niche بعدا ديال ال tulip. دايرين واحد ال shape فيه tie-dye و transparent من الوسط، يعني غير الكادر ديال ال shape ودايرين فيه tie-dye. انا شنو درت؟ مشيت درت ال shape كامل، درتو كله ودرت وسطو tie-dye وبدلت ال fond وبدلت داكشي باش خدامين، والحمد لله راه كيتباع دابا. راه شي 21 sale، شي 700 درهم اللي دخلت منه دابا. اللهم بارك، من تيشيرت واحد غير في هاد ال 11 يوم الاخر، 10 ايام الاخر. So ال plan هو شنو في Merch by Amazon ولا ال POD؟ كتحط تيشيرتات، تيشيرت كيخدم لك، تبدا تحط تيشيرتات، واحد اخر يقدر يخدم لك، واحد اخر عاوتاني يقدر يخدم لك، هكا كتطلع ال compte ديالك، هكا كتقدر توصل الربح ديالك ل 1000 درهم، 2000 درهم في النهار. راه كاين الناس اللي كيدخلوا من الملايين ديال الفلوس من ال POD في النهار اخي. Merch by Amazon، Merch by Amazon راه هو احسنهم. So الانسان خاصو غير يبقى غادي ويامن بان الخدمة موجوده، فهمتي؟ دابا نتايا واش كتامن بان الخدمة موجودة ولا لا؟ شتيها بعينيك ولا لا؟ موجود. شتي تيشيرت واحد خدم ليك، alors مادام ان تيشيرت واحد خدم، هذا لا يعني ان صافي راه ما يبقاوش يخدموا les t-shirts كاع. مادام واحد خدم، مادام واحد اخر يقدر يخدم، مادام واحد اخر عاوتاني يقدر يخدم، فهمتي؟ وشوية بشوية كتطلع الفلوس اللي كتدخل لك. قبل منه راه خدم لي واحد كان جاب 13 sale، حتى هو دخلت منه شي 40 دولار. يعني Nice. ديال هالوين. غير الانسان يامن اخا، ياك؟ داك الايمان مهم بزاف. Alors ت motiver تي مزيان ملي جبتي المبيعات ولا لا؟ هذيك كتعطيك واحد الدفعة زويونه بزاف. صراحة كتولي كل نهار les sales وخاصك كل نهار تخدم باش، حيت واحد التيشيرت يقدر يوقف ويقدر واحد من وراه يبدا يبيع حتى هو. ويجي عاوتاني واحد، يعني كتبدا غير بحال هكا. ماشي 100% غيتباعوا، ويقدروا غير 10% ديال دوك الديزاينات اللي عندك يتباعوا لك ويدخلوا لك اللي ما غيدخلوش لك هذوك 100%. الا جيتي تقول لي استراتيجي اللي خدام بها شنو هي دابا، يعني هضر لي على اهم élément في الخدمة ديالك، واش ال recherche، واش ال design، واش تقلب على ال keywords، شنو هو l'élément اللي كتظن مهم بزاف في الخدمة ديال ال POD، surtout في الخدمة ديالك نتايا، والحوايج اللي كتستعمل في الخدمة ديالك، les outils اللي كتستعمل في الخدمة ديالك؟ الصراحة في الاول كاع كنت كنخدم ب Merge Dominator راسا، وفي الاول اصلا ما كنتش كنخدم مزيان، يعني كنقلب غير 20 دقيقة صافي كنمل، ما كنبقاش نقلب. بعد مرات 3 يومين ما نقلب من والو. من بعد هاد الشهر الاخر بدلت الخدمه، كنخدم ب Merge Dominator، كنخدم بال manuel product search، كنمشي research. من ناحية ال keyword ما فيهمش مشكل، حيت كتمشي عند ال newest اللي باعوا ولا ال best seller كتلقى les keywords، انت كتفهم الفكرة وكتحط les keywords اللي مزيانين وكتحيد اللي ما خدامينش. ومن ناحية ال design انا بالنسبة لي ما عنديش فيه مشكل، يعني شوية كنديزايني شوية ديزاينات زوينين، كندخل Creative Fabric كنتانسبيرا من design اللي كاينين، نهز les éléments اللي خاصني و سميتو Productery باش كنشوف ال BCR. صافي، هادشي اللي كاين. Nice. قول لي دابا l'élément اللي كيبان لك مهم بزاف في الخدمة شنو هو؟ الا جيتي تختار مثلا من ناحية الخدمه، يعني الا جيتي تختار واش ال recherche، واش ال design، واش الاختيار ديال ال keywords، واش ال pricing؟ ثلاثة مكملين مع بعضياتهم، حيت لا واخا يكون عندك ال research زوين وال keyword زوينين وال design عيان ما غاديش تبيع، ويكون عندك design واعر ومثلا ال keyword واعرين وال niche اللي دخلتي لها عيانه ما غاديش تبيع. يعني هادو كاملين ضروري مع بعضياتهم، بحال قلتي team ما خدمش. ولكن الحاجة الاولى اللي كنبداو بها شنو هي؟ هي ال niche research ضروري. هذيك ولا بد خصها تكون مزيانه، ياك؟ يعني الانسان يحاول يلقى استراتيجي اللي خدام عليه اللي غادي تجيب ليه النيشات اللي زوينين، اللي فيهم الخدمه، اللي فيهم الحركه. داكشي اللي كاين. ضروري. Nice. تكون Nice. قول لي دابا خيل غزال، نهضروا شوية على la stratégie ديالك اللي كتخدم بها. الا تحاول تبسط لينا الطريقة ديال الخدمة ديالك، ها نتايا كتحط ال PC ديالك حداك، كتبغي تنوض تقلب على النيشات ولا هذا ولا اي حاجه، المهم قول لي شنو كدير، كيفاش كدير لذاك التقلاب ديال النيشات. يعني كتجبد Merge Dominator، كتدخل داك ال product search، شنو كدير من بعد؟ واش كتسيليكسيوني شي niche وتقلب عليها، ولا كتمشي لذاك النيشات اللي يلاه تحطوا، اللي يلاه بانوا، ولا شنو كدير؟ الصراحة كنديرهم بجوج. حاليا كنقلب مثلا دابا كاين Thanksgiving، Black Friday، وداكشي، نقلب مثلا على Thanksgiving واحد شويه، كندير newest، كنبدا نشوف، كنبدا ندخل التيشيرتات نشوف النيشات واش كاين فيهم البيع ولا لا. من بعد كندير ما كندير والو، كنقلب manuel عادي، يعني كندير product search، كندير clothing t-shirt وكنقلب، كندير last 30 day، هادي مهمة باش تجبد النيشات. مهمة باش اللي يلاه تحطو. وكنقلب، كنبقى بعد المرات كنوصل حتى مرة كنوصل حتى ل page 80 وكتجبد شي خمسة ديال النيشات وكاملين كانوا باعوا ليا. Nice، معلم معلم. المهم بنادم كيصبر. Oui. كيبدا يتعمق. ممل ولكن خصك تصبر. علاش ممل؟ لانه شوية صعيب وكياخذ الوقت، ياك؟ وبزاف د الناس ما تيبغيوش يهبطوا لذاك page 80، لان page 80 فيها بزاف ديال التقلاب وفيها بزاف ديال كتشوف نفس التيشيرتات كيتعاودوا، نفس les idées كيتعاودوا، الدماغ ديالك كيعيا. انت كتبغي تجبد ال niche دغيا دغيا، ما كتبغيش تعطي الوقت. الدماغ ديالك كيقول لك صافي سير قلب على niche واحد اخر، ولكن بنادم واحد اخر اللي كيلقى النيشات راه كيبقى غادي كيقلب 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 حتى كيلقى شي حاجة زوينه. Nice. وهنا فين الصبر كيكون واحد الحاجة اللي مهمة بزاف. تقدر تقلب غير نهار، مثلا لو وصلتي حتى ل page مثلا 150 في نهار. تقدر 3 ايام ما تقلبش، وهذوك النيشات اللي لقيتي في ديك 150 غير واحد 80% حتى 90 غيخدمون، خاصة ال keyword يكون عندك غيخدم لك ال design ان شاء الله. Nice. قول لي دابا، اجي نهضروا على كيفاش كتوافق ما بين الخدمة وما بين l'entraînement. قلتي كتمشي تريني، كتلعب كره في ال troisième division، كتمشي la salle. كيفاش كتوافق ما بين الخدمة و les activités الاخرين اللي كدير في الحياة ديالك؟ شنو هو ال programme ديال النهار ديالك وشحال من نهار كتخدم؟ واخا، صراحة كنفيق في الصباح، الفجر كنجي، حيت كنعس بكري بعدا، كنعس، كنصلي العشاء، كنعس. مزيان. ديك 11 الا تعطلت كنفيق، كنصلي الفجر، كنخدم واحد شويه، صافي كضرب ديك 10 كنمشي la salle، بما حل la salle كنمشي، كنجي مع ديك 12 ونص بحال هكاك، صافي كنجي كعاوتاني كنتسنى يأذن الظهر، كنصلي، كنتغدى، كنهز PC نخدم شويه، حيت ما كياخدش لك وقت كبير الصراحه. العشية عاوتاني الا كانت الكره كنمشي نتريني وكنجي، صافي PC راه في يدي النهار كامل تقريبا، وماشي النهار كامل يعني شوية تقلاب، شوية تفراج في يوتيوب الا خصك شي حاجه، داكشي اللي كاين. Nice، okay، brilliant. و ندوزو دابا نهضروا على ال mindset، الحاجة اللي مهمة بزاف الانسان يكون مكتسبها ويخدم عليها ويطورها باش انه يوصل لواحد النتيجة اللي زوينة في الحياة ديالو en général، ماشي لا في الخدمة في ال e-commerce ولا ماتش بامازون ولا POD. بالنسبة ليك نتايا، شنو هو le rôle، شنو هو الدور اللي كيلعبوا ال mindset ولا طريقه التفكير ولا العقلية ولا سميها شنو ما بغيتي، شنو هو الدور اللي كيلعبوا في النجاح ديال الانسان عامه، ماشي لا في ال e-commerce ولا POD؟ وانت واش لاحظتي واحد التغيير منين بدلتي ال mindset ديالك؟ واش من شحال هادي وانت عندك mindset زوين؟ شنو هو التاثير اللي، شنو اللي اثر عليك باش حاولتي، باش وليتي كتفكر مزيان وكتعرف الحوايج اللي خصك دير باش تنجح، et cetera et cetera؟ هضر لي على من هذا l'angle هذا، من هذا الاتجاه هذا. الصراحة من ناحية التفكير هي أهم نقطة، يعني أي واحد في أي domaine، كيف POD حاجة، حيتاش طريقة التفكير هي اللي كتخليك يا إما تنجح يا إما تفشل وتريح وتقول صافي، راه أي domaine بديتي فيه غتقول ما خدامش. التفكير ديالي أنا يعني عندي واحد الفكرة ديال يعني الاستمرارية، إلا بديت اليوم راه ماشي غدا غناخد واحد الحاجة، خصني نصبر ونخدم، وهذيك الحاجة اللي بديتها النهار الأول غادا من بعد غتعود ليا بالنفع. يعني نقدر مثلا انا خدام في واحد ال domaine، اي مجال هذا ماشي غير في POD، خدمت، عطيت الخدمه، عطيتها حقها مزيان واحد 3 شهور، 4 شهور، ونقدر شهرين موراها ما نخدمش، وهذيك الخدمة ديال 4 شهور تعوض لي ديك الشهرين اللي ما خدمتش وتقدر تفوتها كاع. هادشي اللي معلم. هذه هي الفكرة اللي عندي. ومن ناحية اونلاين يعني راه في ميدان، انا ما عنديش ديك الفكرة ديال ما خدامش ولا في ميدان. Okay. ومن الاول اخاي عبد العالي وانت كتفكر بهاد الطريقة هذه ولا شي حاجة اثرت عليك باش وليتي تفكر بحال هكا؟ واش التفكير ديالك تبدل مع مرور الاشهر والاعوام والسنين ولا من شحال هادي وانت كتفكر هكا؟ هضر لي على صراحة هذا ال plan. ماشي من شحال هادي، يعني مؤخرا هادي عامين الاخرى تقريبا، ملي خرجت من القرايه، من ورا خرجت من القراية صافي بديت فاهم، تقريبا فهمت شوية ال système ديال الحياة كيفاش غادي. الحياه. Oui، بديت كنفهم بلي راه كاينين جوج ديال الاشخاص، كاين واحد مستثمر وكاين واحد مستهلك. هاد النقطة هادي وصلت ليها، فهمتها، يعني هذاك المستهلك ديما غيبقى يستهلك من عند المستثمر، والمستثمر ديما يستافد من داك المستهلك. هذه هي الخلاصة اللي استفدت. So انت وصافي. بغيتي تولي مستثمر، بغيتي تطور راسك باش تولي مستثمر باش حتى انت تستافد. ال investissement ما كيجيش غير في فلوس، ولا كيجي في بزاف د الحوايج، في وقت، في التعلم، في شحال من حاجه، في الصحة ديالك، بزاف د الحوايج. Nice. راه بزاف ديال الناس ما كيفيقوش بهذه القضية هذه. بزاف الناس اصلا ما عارفينش الحياة كيفاش خدامه. عرفوش الحياة كيفاش كتخدم، ما كيعرفوش la valeur ajoutée كيفاش كتكون، ما كيعرفوش الفلوس كيفاش كدور، كيفاش كتكريا الفلوس، ما كيعرفوش هادشي هذا كاع. كيعرفوا فكرة وحده ديال خصني نقرا، خصني نجيب نقطة زوينه، خاصني ندير stage زوين ونخدم، صافي. هادشي اللي كيعرفوا، صافي، ما كاين حتى شي حاجة اخرى. منطقيا راه مدرسه. انا صراحة الا كان شي واحد القراية، المدرسه، هذيك المسار ديالو غتوصلو لداكشي اللي باغي هو يدير، يكمل. يا الله يسهل، الله يسهل على الجميع. راه ماشي كلشي غادي يولي entrepreneur، كنقولها ديما. ولكن واحد القضيه، ان المدرسه، ال système ديال المدرسة ما عنده حتى شي علاقة مع الحياه، راه مختلف تماما. يعني داكشي حنا دابا مثلا فاش كنمشيو للمدرسة كيقريونا التاريخ والجغرافيا، هاد يعني شنو؟ يعني ما كاينش واحد le rôle زعما في الحياه. شنو انا غنستافد الا عرفت باللي راه هتلر مثلا مات شحال هادي وقتل؟ شنو ال plus اللي يعني الحياة كتعلمك المستقبل والحاضر، اما الماضي راه ما عندك ما تقدر تستافد من الماضي ديال الناس الناجحين، اما داك الماضي حوايج ما bullshit. شي حاجة اللي غادي تفيدك، ماشي شي تخربيق اللي ما غاديش تستافد منه، الا غادي سميتو تولي استاذ ديال التاريخ والجغرافيا، ديك الساعة غادي تستافد مزيان وغادي تمشي في ذاك ال domaine هذاك. انا بالنسبة ليا داكشي اللي تعلمته ما كان قليل فين كنستعملو في الحياة ديالي دابا. كتستعمل شنو؟ كتستافد في شي حوايج، مثلا الطريقة ديال التفكير، كتستافد من l'analyse، كتستافد من ال critical thinking، فهمتي؟ كتستافد من ال mathématiques الا قريتي ال maths، الا قريتي ال mathématiques financières، كيفاش اللعيبات بحال هكا كتستافد منهم بزاف. l'économie، انا عندي التخصص كان économie، فكتستافد من شي حوايج، ولكن كلشي théorie، كلشي théorie، ما كاينش ال pratique. اكثر ديال القراية كلشي غير théorie. ال pratique كتعلمو ملي كيولي عندك ال business ديالك، ملي كتخدم، فهمتيني؟ تما فين كتعلم ال pratique. Alors nice اخاي. اجي دابا نهضروا على النصائح اللي تبغي تعطي للناس اللي يلاه بادين في TIR 10، ما قادرينش يخرجوا منها، حاصلين، حاسين براسهم مسجونين، وكيقول لك هادشي ما خدامش، ماش بامازون ما بقاش خدام، TIR 10 راه سجن، ما نقدرش نخرج منها. شنو غادي نقدروا نقولوا لهم اخي؟ الصراحة غير الخدمة والصبر. يعني بنادم يحاول maximum يتفرج les vidéos ويشوف، حيت المشكل اللي فينا حنا كاملين كإنسان، يعني النفس ديالك ما كتخليكش développer من راسك، يعني كتبقى يعني الا غلبات عليك نفسك انا ما تنظنش انك دير شي حاجه. الواحد غير يقلب مزيان ويعرف كيفاش يعرف ال niche اللي غير خدامه، ال niche اللي ما خداماش، ويدير design زوين وال prix يهبطو ديال 1338، حيت في الاول، فهمتيني، بلا ما تعول على الرباح، عاول انك تطلع ديال. انا راه بعت شي 50 مبيعه ما دخلت فيها والو، وبعت 30 مبيعه دخلت فيها داكشي اللي ما في داكشي كامل. يعني خاص الواحد غير يخدم العقل ديالو ويصبر، هادشي اللي كاين، ويقلب. يقلب. Nice، والاستمراريه، ويتيستي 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 ويتيستي. انا راه فاش TIR 10 كنت لحت شي ما عرفتش شي اكثر من 50 design في شكل، وما كنتش كنبيع وكنمسح وكنعاود نبيع وكنمسح وكنعاود ندير كنمسح. المهم غير بنادم يكمل، غير بنادم يكمل. واحد جاب لي 13 sale خرجني من يلا. راه شحال من واحد كنهضر معاه كيقول لك تيشيرت واحد خرجني من الميزيريه، وهذه ما كنقولها، تيشيرت غادي يخرجك. Alors بقى كتعاود دير نفس الخدمه، نفس الطريقه، بقى مستمر، ما توقفش، وان شاء الله غادي يجي واحد الوقت وغادي تيشيرت واحد غادي يخرجك. Nice. وبنادم اللي يلاه بادي، يعني كيقلب في ال domaine، intéressé به، ما عارفش كيفاش يبدا وداك الشيء هذاك، شنو تنصحو؟ النصيحة الأولى نعطيه هي خوي من بالك هذيك القضية ديال غندخل النهار الأول غنولي ندخل فلوس. يعني كاين اللي كيدخل ال domaine على ود فلوس، كيشوف فلان كيدخل مزيان تيقول لك انا راه غندخل، كيدخل كيفشل الشهر الاول، الشهرين الاولى ما كيلقى والو، كيفشل. هذه هي اول ما نصيحه. كيشوفش داك الفلوس. Oui. النصيحة الثانية يمشي يقرا، فهمتيني، على trademark و copyright، اهم حاجة اللي تسد ليه ال compte ويصدق. هذه الثانية. والنصيحة الثالثه، يتفرج في فيديو ويحاول يتفرج في واحد ولا في جوج، ما يبقاش يتفرج مثلا في شي واحد اللي ما عنده التخصص كاع بهذاك المجال وكيبقى يدوي عليه، يعني هذاك ما تستافد. تتفرج في هادوك اللي متخصصين في واحد المجال اللي انت باغي دير. داكشي اللي كاين. والكمال على الله، والكمال على الله. وبنادم يستمر وبنادم يتيستي ويعطي الوقت لهذا الشيء هذا وما يوقفش. هذا هو السر، ما كاينش شي سر واحد اخر. ويبدا analyser داكشي اللي خدام، اللي ما خدامش، ويتيستي حوايج جداد. وسميتو ربي غادي يجيب التيسير ان شاء الله من عنده. بالنسبة للناس اللي ما عارفينش كيفاش يبداو داكشي هذاك، راه نخلي لكم واحد ال PDF راه فيه كلشي، الطريقة ديال الخدمة كاملة تحت في ال description. ان شاء الله غادي يوصل لكم الايميل فيه ال PDF حتى الايميل ديالكم. هذا هادشي اللي غادي تسالوني. اللي باغي يتعلم داكشي راه كنحط كلشي في يوتيوب، des cours بلا فلوس. اللي بغى شي cours داكشي مسلسل راه كاين ال cours تحت في ال description. اللي بغى compte ديال Merch by Amazon راه حتى هو موجود في ال description. راه الخوت راه كلشي موجود في يوتيوب، كلشي موجود في الانترنت. خاص غير الانسان ينوض يتحرك على راسو. ما تعطيوناش الاعذار. الا بقيتي تعطي الاعذار ما غادي تبدا، ما غادي دير حتى شي حاجه. ولا لا خير الغزال؟ ما تبقاش تاجل حتى الغدا، حتى الغدا. الا بقيتي حتى الغدا تبقى تموت. Exactly اخي الغزال، exactly. شكرا بزاف اخويا عبد العالي، vraiment فتي الدراري والبنات بالتجربة ديالك. انا كنحاول نجيب الناس اللي يلاه بادين واللي بداو كيلقاو شي نجاح باش بنادم اللي يلاه بادي يتانسبيرا منهم. اما هادوك اللي خدامين déjà راه ما عندهم ما يتانسبيرا، راه خدامين عارفين كيفاش يخدموا. اللي بادين هما اللي محتاجين داك l'inspiration، وانا كنظن البادين غادي يلقاو l'inspiration في بنادم اللي يلاه بادي وبدا ينجح احسن من واحد اللي واصل في ال domaine، لان كتبان له المسافة بعيدة بزاف. كيقول لك كيفاش انا ويلي نضرب انا 100 مليون في الشهر من Merch by Amazon؟ الكذوب باغا من اخويا. لا، اجي نبسط لك الامور. ها هو واحد الدري يلاه بدا، هو تيدخل 350 درهم في النهار، اجي هضر معاه اخويا، فهمتيني؟ ها هو اللي غادي يعطيك l'inspiration. فداك الشيء علاش كنحاول نجيب الناس اللي يلاه بادين وبداو كيلقاو النجاح. فشكرا بزاف على هاد l'inspiration خالد الغزال. راه بزاف الناس غادي يستافدوا وغادي يشكروك، وداك الشيء كامل بالاجر ان شاء الله. واللي حتى هو يلاه بادي وبدا كيجيب المبيعات وبدا كيشوف يلقى النجاح، يصيفط ليا في انستغرام ان شاء الله @masteradp، غتلقاوها تحت في ال description، ونشوف واش نقدروا نديروا معكم شي بودكاست ان شاء الله باش كلشي يستافد باذن الله. صافي اخي الغزال، شكرا بزاف الدراري، شكرا بزاف على التتبع ديالكم، وان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.